عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعين المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ الامور هانيه؟ كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم تفريشه بلديه 100%، مبره محفره بالحيط ديالها، يعني بالبودانات اللي كنقول لهم حنايا البودانات التكرير. المهم تفريشه ان شاء الله زوينه، طلعت زوينة باللون ديالنا بهاد المبره digital اللي كطلع تبارك الله رائعة في التفريشه ديالها. بالنسبة نبداو هكا، بسم الله. بالنسبة لهذا الشكل هذا، بالنسبة للجناب هنا، يعني ما درناش مخاد carré ولا مخاد طوال، درنا هاد وحده فوق وحده، يعني مخده هكا درنا بالورده، درنا بهاد الهباب هذا تبارك الله كطلع الشكل ديالها. هنايا درنا mouliné، هنايا درنا هاد العقيقات هادو، يعني جايين ovale هكا، عاوتاني جايين ovale هكا، الشكل ديالو كيجي زوين. هنا درنا من الورده. بالنسبة لهاد يعني الا كتكون لتحت درناها بال simple، درناها بال simple بالشكل ديالها. بالنسبة هنا الخدمة هذه، يعني حتى بالنسبة للعماره درنا لها البونجا. بالنسبة للعماره، الشكل اللي درنا في العمارة يعني درنا لها البونجا، بونجا الشكل ديال البونجا. درنا هاد la ouate ال fibre هذا ودرنا الغشا الابيض، يعني باش حتى بغيتي كاع تصبن تتحيد هاد الغشا هذا وكتصبن مزيان، ما يعني la ouate ما كيضيعش. بالنسبة لهادي، بالنسبة للشكل عاوتاني الشكل الاخر كامل. بالنسبة للمخاد، الطريقة كيفاش خدمنا المخاد، الشكل ديال المخاد، درنا هنا الورده، هنا درنا الكرونه، هنا درنا هاد الصماد، هنا هاد الخياطة اللي يلاه خارجه جديده، الشكل ديالها هي هادي. يعني كاينين تقريبا يعني اربعة الخيوط ديال الصم اللي دايزين هنا، هذا galon رقيق وهذا galon عريض. الشكل ديال الخدمة هو هذا. بالنسبة للمخاد العمارة هما نفس الشكل، نفس الطريقة السلسله، ديما السلسلة ال premium ماشي العاديه. العمارة ديال المخاد الشكل ديالها. بالنسبة للناس، اي واحد بغى يعمر يعني غيدير البونجا ال premium، هي هادي بونجا premium، la ouate premium والغشا. هذه بالنسبة للعماره كتجي عمارة زوينة. بالنسبة للناس كاملين اللي بغاو يعمروا، يعني عمارة مزيانه، دير البونجا مزيانه وال fibre مزيان، بالشكل حتى الشكل ديال الخدمة كيطلع زوين. هذه بالنسبة للمخاد. بالنسبة لهنا لا تلاقي هذه درنا ليها عاوتاني وحده فوق وحده. بالنسبة للشكل هنايا درنا يعني في القلب درنا مخده كبيره. بالنسبة لهاد السداري هذا تقريبا جوج مخاد، درنا cale de oie. ال cale de oie كما كتشوفوا معايا راه مختلفة على اللوان كاملين اللي كاينين في الثوب، ولكن ال cale de oie حنا درناه من هاد الثوب هذا، يعني اختارينا هاد اللون هذا، هاد اللون هذا، هاد الذهبي هذا هو اللي درنا منه هاد اللون هكا باش كيجي، يعني باش عطانا واحد différence في الخدمه. بالنسبة للتفريشه هذه درنا لها الحيف، درنا face كرونه و face beige. جينا هنا درنا bande في الكرونه، وجينا هنا هاد ال bande هادي خليناها في الباج. بالنسبة للشكل عاوتاني كله هنايا كله باج. جينا عاوتاني هنا لل coin، كاين ال coin درنا traverse، traverse الشكل ديالها. هنا عاوتاني كاين سداري درنا فيه تقريبا ستة المخاد، الشكل ديالو كيفاش كيبان، الشكل ديالو زوين. انا نخليكم ان شاء الله ندير لكم جولة في الصالون وتشوفوا شو معايا الشكل. بالنسبة لهذا الشكل هذا، الديكور ديالو كيفاش جا. هاد المخاد هادو الشكل ديالو. المتتبعين ديالنا، كما شفتوا جولة في الصالون تبارك الله، شوفوا كيفاش جا الصالون تبارك الله طلع رائع. بالنسبة للمخاد، لا بالنسبة لل traverse ات، لا بالنسبة لهاد البودانات اللي كيكونوا وحده فوق وحده اللي فيهم الهدف، لا بالنسبة للحيف، المخاد الصغار لا المخاد الكبار، كلشي طلع تبارك الله زوين. ان شاء الله كنتمنى ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم بزاف. تحية لكم كاملين، تحية لجميع المتتبعين ديالنا اللي خارج المغرب، داخل المغرب، يعني في المغرب كامل. تحية لكم من هذا المنبر. اتمنى المشاهدين ديما معكم ان شاء الله في الجديد. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. اي واحد عجبو المحتوى اللي كنديرو والخدمة اللي تنديرو، مرحبا، ما عليه الا يدعمنا ان شاء الله في مزيد من ال partage ومن les j'aime، واي واحد عجبو المحتوى ينضم لنا للقناه. وشكرا لكم بزاف وتحية لكم كاملين، والسلام عليكم ورحمة الله.